السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي، اليوم نهار جديد وفيديو جديد، ونتمنى إن شاء الله نلقى خواتاتي في صحة جيدة يا رب يا كريم. اليوم البنات راح نعمل معاكم حبيباتي المبسس. ناخذوا مع بعضنا المقادير اللي هو شوية سمن البنات، voilà تاع المدينة. درت زوز مغارف، ونديو aussi تاني زوز مغارف تاع لابيل. voilà درت زوز تاع المدينة الدهان، ودرت زوز تاع لابيل، وزدت مغرف اخرى البنات، parce que عندي الكاس هذاك اللي نكيل بيه راهو يعمل 250. voilà البنات 250. درك لهنا البنات نديو تاني المقادير تاع السميد، 3 كيلات بكيلة تاع زبدة. voilà لهنا البنات راني قاعدة نوري لكم في السميد، راهو مقصوص قد قد البنات، يهبل يهبل، يليق لكل شيء، يليق الكلش، المقرود يليق كلش. راهو دايا سبق وقلت لكم راهو تا كنزه البنات، ومش قاعدة ندير له في اشهار، وانما يهبل يهبل، عجبني ياسر ياسر. لهنا نديو الكيل البنات، نديوه قد قد، يعني ال 250 الكيله تكون ممسوحة قد قد البنات، لا bombée لا ناقصه. نصيروا البنات الكيلات نتاوعنا. voilà حبيبتي، ما ننساوش نصليو على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. خدينا لهنايا البنات كيلة الأولى، نزيدو الكيلة الثانية. نزيدو لها شوية البنات خاص واندوا. قلت لكم لهنايا 250، يعني المجموع 3 كيسان تاع السميد يجونا ب 750 غرام، يعني كيلو نحينا منه 250. voilà اني قاعدة كل كاس حطيته وحده. حبيباتي جا واحد المبسس، وش نقول لكم، ما عندي وش نقول لكم، جربوه وقولوا لي، جاي يدوب في الفم البنات. انا نحبه حبيباتي، نحبه في الطاجين، ما نحبوش معسل معسل سوا، ويجيني كي زلابيه البنات. وبناتي قالوا لي يا ماما نحبو حاجة حلوة ياسر ياسر. البنات وش نقول لكم، يعني الاولاد وش يقولوا لنا، لازم نلبيو لهم الطلب نتاعهم حبيباتي. ما تحرموش وليداتكم من وش يقولوا لنا، لازم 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 حبيباتي. كشفتوا وش صرا في سوريا حبيباتي، كشفتوا بعينيكم، يعني بدون تعليق، ولا العين وما شافت. نزيدوا الكيلة الثالثة. voilà لازم الحياة تستمر البنات، ومش راح نخلدوا في الدنيا، سواء نطولوا ولا نقصروا. voilà وربي ان شاء الله يجيب الخير البنات، parce que ربي غاضب على عباده، والله غاضب على عباده، غاضب بالفعل. هذه مجرد زلزال كشفته، آلاف الضحايا راحت، فما بالكم يوم الهول، مازال الزلزال تاع القيامة، وين يبان من هذا الزلزال تاع القيامة البنات؟ هذا مجرد ذرة برك. لهنا البنات باش يجيكم اي حاجة، مقرود ولا مبسس ولا البراج ولا اي حاجة، باش يجيكم البنات سواء السميد مليح ولا حاشا نعمة ربي، يعني كما يقولوا كاين نوعية مليحة وكاين نوعية لا. زيدوا لها، ضيفوا لها البنات l'astuce هذه تاع الفرينه. كل كيله نزيدوا لها مغرف فرينه، voilà. واني ما حبيتش نحط كلش مع بعضها، حبيت كل كيله نحط لها مغرف تاع فرينه باش خواتاتي يديو المقادير قد قد، voilà. وعن بالي بكم فحلات، وعن بالي بكم هدية خاصة الأخوات المبتدئات اللي بداو يدخلوا للكوزينة، voilà. نحطوا شوية شوية ملح في كل كيلة، نحطوا لها شوية ملح. لازم نملحوا الحاجة باش تجينا كما يقولوا le goût يجي باهي. كي تحط حاجة بلا ملح ما تجيش حلوة. لهنا نحطوا مغيرفة تاع خميرة تاع الكاطو، مش مغرفة البنات ما تديوش عليا، نص مغرف، المغرف تاع القهوة، نص مغرف برك. هادي القهوة مش تاع الماكلة البنات، المغرفة دي مش تاع الماكلة، راهي تاع القهوة. تقول لكم هذه القهوة مش تاع ماكلة، شفتوا كيفاه؟ لهنا ما عنديش la vanille البنات هذيك بودر، عندي vanille sucre، voilà، سكر فانيلا، voilà. حطيت تاني aussi نص مغرف صغيرة للتعطير برك البنات. ولهنا نحركو كلش مع بعضها ونزيدو مغرف البنات، نص مغرف سكر، أنا نسيتو دوك نزيدو باش البنات ما تكثروش السكر، باش يطيب لنا، على خاطرش كون نكثروا السكر راح يتلهف ويحمر، وعن بالكم بلي السكر يحمر الحاجة ومن الداخل تبقى لنا نية. donc لهنا نحطو غير نص مغيرفة تاع الماكلة سكر، هاني زدتو، نزيدو نحركو كلش مع بعضها، المكونات الناشفة مع بعضها. دوك لهنا البنات حطينا الزبدة والدهان هذاك مع بعضها، نزيدو له شوية زيت ونخليو un doigt البنات، un doigt. نخليو un doigt، ما نديروهش كامل، voilà. ولهنايا ندخل داك السمن هذاك في نص سميد مليح يتشرب، تشرب هذاك السميد يتشرب بالكعبة، voilà. ومن بعد نحكوه البنات ما بين يدينا، لازم يتحك كيما المقروط كيما هاو براج، بعد خاصو غير الغرسة دا، voilà. نحكوه كيما المقروط. كي تعملي له كورة هكا كيما نقولوا بالون هكا وطيشيها ما تحلش يسمى، وتكون la pâte شوي مندية في شغل تخرج الماء، voilà، يسمى داكا ça y est، يعني يليق ويصلح وكلش وما يتحلش. لهنا عملتها تحلت. voilà لهنا صلحت، voilà. donc لهنا نقدر نحبس. والماء البنات سخنوه شويه، مش ديروه مسخون خلا يتعجن، ديك السميد تاعنا يتعجن، ما نديروه سخون، ما نديروه بين البينين، ما هو كيما نقولوا شوي على دافي normal كيما نبلو الكسره، voilà. parce que درك حال بارد البنات، نديرو الماء ونكملو به الربع هذاك اللي يبقى من الكاس، الربع هذاك نكملوه مزهر البنات، ونبلو بصوابعنا، مش ما نعجنوش، كون تعجنو ما تجيكمش حاجه مليحه كيما المقروط، il faut pas تعجنوه، لمو برك، برولو برك، voilà. لهنا حسيتو مازال شويه نزيدلو الحصول هذاك الكاس هذاك قد قد خليت منه même pas مغرف، خليت منه دركا لهنا في البلانه ديا خليت منه ربع كاس. ومن بعد البنات لهناك خليته ارتاح شويه، شو زي ما لقيته يبس شاحلي شرب، زد وليت بالماء. الماء داك الربع هذاك بقات لي منه مغرف تاع الماكلة. Voilà. من الكاس هذاك كامل بقات لي مغرف تاع الماكلة ماء مخلط بالماء الزهر. لهنا البنات خليتها ارتاحت شوية بركة، ودرك نبداو باش نطبعوا المبسس نتاعنا. جبت الطابع تاع السابلي، شو نعتلكم هنا مغرفه تاع ماء برك، مغرف واحدة. لهنايا نقسموا العجينة. تجيبوا sachet تاع ال congélation البنات وحلوها باش تقدروا تحطوها من الفوق وتطبعوا. Voilà تشكلوا كيما نقولوا بهذاك الطابع تاع سابلي، تشكلوا دوائر. والله لهنا البنات عملتهم لبناتي اماما حاجة حلوة حاجة حلوة، ومع انه تصب وش نقول لكم يعني وقفت صحة صحة. قلت يما اختي ما نخليهاش في قلوب وليداتي، مهما كان الام على ما عايشه عايشه على وليداتها. Voilà هما ما عندهم وين يروحوا عليك، وانتي ما عندك وين تروحي عليهم. Voilà وهذا هي الام. لهنا البنات ما نرقوهم ما نخشنوه. Voilà بين البينين وعينك ميزانك. ندورو Voilà نحوشوها bien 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 بيدينا، نعدلو هذاك التشققات هذيك. نجيبو ال sachet هذيك اللي حليناها ونحطوها، نعتها المبتدئات برك البنات. انا طول نعمل بلا شي sachet، وانما يعني الاخوات اللي يخافوا تلصق لهم ولا حاجة. انا دوك نكمل بلا شي sachet. ما عندكمش هدايا كيما نقولوا البنات ال tapis دا تاع الحلويات، ديروا sachet من الفوق و sachet من التحت. Voilà voilà راك تشوفوا قد ما في الخشن، مش خشينه خلا وما هي رقيقه خلا، بين البينين. Voilà الزيت تاعنا كان يسخن déjà البنات. حطيتهم فوق بعضهم، يعني مش راحين البنات، مش راحين يلصقوا لي. لهنا البنات بديت نقلي فيهم. Voilà نحمروهم. انا نحب الحاجة الحمراء البنات، ما نحبهاش كيما نقولوا dorée شوي شوي، وانما نحبها يعني نحب الحاجة. شوفوا من المقله بعد تحطوها تطفيوها في العسل. Voilà من المقله طفيوها في العسل، على خاطر العسل تاعنا بارد. نحطوهم يسقطروا في الكسكاس. استغفر الله العظيم واتوب اليه، استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. Voilà البنات، من المقله directe للعسل. نقلبوهم واحدة واحدة البنات حتى الجهة اللي من تحت كي تحكم روحها باش نقلبوها، باش ما يتشقوش البنات وما يتحلوش، وما تخافوش تقولوا يتحلوا، لا. اديو المقادير اللي قلت لكم، كيما الماء خليو منه هذاك تاع 250 الكيله. المهم الكيله اللي تخدمي بها السميد وتخدمي بها الزبدة راح تمشي بها في القيس، في الكيل تاع الماء والزهر وما زهر. Voilà OK البنات، يا ربي تاع 220 تاع 200 تاع، المهم الكيله اللي تخدمي بها الاولى تكملي بها الماء وتكملي بها الزبدة. هاو لهنا قاعدة نطبع بلا شي sachet. لهنا عملتهم هذيك تاع المشرشفه. جربوها حبيباتي وقولوا لي والله جات يعني تليق ديروها حتى في رمضان البنات. جتني طعمة الزلابية تهبل تهبل، طرية رطبة، مش رطبة رطبة يعني فيها الحروشية ديك البنات. دوك نقسم معاكم شوفوا واش طرية وراهي تعوم في العسل. Voilà شوفوا. ننصحكم بها البنات، تقدروا تاكلوها، قلت لكم في رمضان تقدروا ديروها، والله تهبل تهبل البنات. حبيباتي voilà البنات، شوفوا كيما شهيتكم في الجنة إن شاء الله، وتسمح لي كل أخت اللي قاعدة تتوحم إن شاء الله تسمح لي، وخيركم في داركم حبيباتي. نقولكم في أمان الله مع الفيديو القادم إن شاء الله. مع السلامة حبيباتي.